مرحبا حبايب قلبي، شلونكم؟ عساكم بخير ونعيم ربي. سنين العراقيين الشرفاء يطلبون من الحكومة تقديم إنجازاتهم. الحنجرة هاي بحت على مود أطلب فد شي من إنجازات هذه الحكومة. بعد 17 سنة الحكومة قدمت إنجاز ملموس للشعب العراقي، ألا وهي المقبرة النموذجية. نعم، المقبرة النموذجية. تعبنا من الحكومة. العالم يقدم الشعب المستشفى النموذجية، المدرسة النموذجية، مركز الأبحاث النموذجي، مركز الفضاء النموذجي، محطة تعبئة المياه النموذجية، محطة الطاقة الكهربائية النموذجية. واحنا حكومتنا الديوثة تقدم للشعب المقبرة النموذجية 5 star، بس ما راح يتهنى بيها إلا ورا ما يموت. مناويش ما تصير جاري.